سلام البنات، نتمنى تكونوا كلكم مزيانين بخير وعلى خير. رجعت لكم اليوم بأون اوتر فيديو ان بتي اول كلكوز ارتيكل ديال الميك اب غادي نشاركهم معكم هاد النهار في هاد لا فيديو، ونتمنى يعجبوكم. بقاو معايا. دونك خديت هاد لا باليت كايلي ديال لي فار بابيير فيها هاد الالوان الترابيه كيف ما كتشوفوا. حيت انايا مشات ليا لا ديرنيير باليت ديالي، دونك ما عنديش مع لي كولور فونسي، دونك خديت هاد الالوان كوم سا نستامبي لكم هكا. هما لي كولور باينين مزيان، بيان بيغمونتي، كيكونوا فيها 36 كولور، دي كولور كلير دي كولور فونسي ان بو، مهم الوان ترابيه ان جينيرال. اي دونك ابري خديت هاد لا باليت ديال الهايلايت حتى هي فيها هاد لي 4 كولور ديال هدى بيوتي هايلايت. بالنسبه لهاد لا باليت كاينين دي زوطخ باليت كيكونوا فيهم 6 كولور، عجبتني هادي جوست 4 على حساب الميك اب. كتختاري بيان سور لا كولور اللي تجي مع وجهك وعلى حساب الميك اب اللي دايره نتيا داك النهار. انا كنجربهم ليكم كيجيو بحال هكا. ودا بيوتي جربتها ديجا زوينه على وجهي، يعني كتعطي واحد ليفي زوين بالنسبه للهايلايت. وخديت دي روج على ليفر، خديت هاد لا كولور نجرب لكم في يديا كتجي على هاد الشكل. سوا تشي ليكم لي كولور اللي خديت دابا. هاد لا دوزيام نيود. انايا لا بلوبار دو طون كيعجبوني لي كولور فونسي كيجيو مع لي ليفر ديالي باردون. بون كتجي كوم سا. خديت دو روج على ليفر و دو غلوس مات. دو غلوس مات ولاو بزاف هاد الايام، دونك هاد لا كولور حتى هي فونسي، حمقوني لي كولور فونسي. وكتجي وما عنديش مع دوك لي غلوز و بيان لي روج على ليفر بريون. وهاد لا دوزيام كولور ديال الغلوس حتى هي روز، كتجي زوينه. وخديت هاد لونسومبل ديال الماسكارا مع لايلاينر ومع الكرايون ديال لا مارك دو بالم. جربت الايلاينر وجربت مي اللايلاينر بالنسبه ليا ليكيد سي با براتيك بحال اللايلاينر عادي، دونك با مال. بالنسبه للماسكارا كتعطي فوليوم زوين. انا كنت كنستعمل ديك ماسكارا ديال افون، ولكن هذه كتر هادي واسونس. انا اسونس ما لقيتهاش، دونك خديت هادي. وخديت هاد لونتي سيرم دو لا مارك نارس، زوين كيغطي لي ديفو من ناحيه لي سيرم. دونك بالنسبه للونتي سيرم نتوما سي بريفيرابل تاخدو لا كولور ديال لو تان ديالكم. دونك خديت هاد لا كولور كلير، وخديت عاوتاني هاد لا بروم ديال فيكتوريا سيكريت زوينه. خديت في هاد بور سيدكسيون. كاينين دوطخ سونساسيون، كاين ماي اندلس لوف وكاينه اون اوتر لي زوينين. بون بغيت نجرب هادي وعاد ناخد دي زوطر، مي بالنسبه لفيكتوريا سيكريت زوينه، جربتها فريمون لودور ديالها واعره. وغنوريكم واحد دو زاباغاي خديت، وحده من بانغود وحده من عند بارفيومري عاديه. خديت هاد ديال كيمي ديال ليبيلاسيون، هي دايرينها بور لو كور كامل، مي انايا كنت جربتها غير بور خديتها بور كلكو زون هكا صغارين، مي سي با براتيك. هي دايره بحال الغازوار سكيفي ما كتحيدش من الجدر، ومع الوقت تستعمليها بزاف. حيت كنت جربتها انايا واحد 3 فوا، وبحال غادي تدي ديك لا زون زراق، يعني بحال دايره الرازوار. دونك بالنسبه لديك لي بلاص سونسيبل ما ننصحكمش تاخدوها، سورتو الوجه. ما عمركم جربوها في وجهكم؟ الا خديتوها هي مزيانه، ولكن ما تقيسوهاش في وجهكم. الوجه
جو بريفير انا الخيط، واخا كيقص حتى هو ولكن حسن. دونك كتخدم بحال هكا وكتخدم على شكل دائري. وهاد لا دوزيام اباراي ديال الماساج خديتها من بانغود، غنخلي لكم ليان في لابار دانفو. كاينين فيها بزاف ديال الريوس ديالها على حساب جونغ د مساج اللي بغيتي ديري لتحت عينيك. وكاينه اغوش كتخدميها وادغوات كتحليها باش كديري فيها الحجره. وهاد لي زاباري من الاحسن كديري فيهم حجره دو غاسيل. صافي كتابليكيها الا بغيتي في شاك نوي افون ما تنعسي وصافي. المهم هي با مال. خلي لكم ليان في لابار دانفو، الا عجباتكم تقدروا تكومونديوها. ما غالياش بزاف، ما عقلتش على لو بري، دونك سنخلي لكم كلشي في لابار دانفو. وبون هادشي اللي خديت بالنسبه لهاد لا فيديو، ونخلي لكم بيان سور لي زانفورماسيون في بار دانفو. وإلا عجباتكم هاد لا فيديو هاد لي زارتيكل اللي خديت تقدروا تشاركوني بلي زيدي ديالكم بيان سور حتى نتوما. المهم هذا سي جوست ان بتي اول، وما تنساوش لايك وابوني باش نكبروا لاشين ديالنا وندير لكم دوطخ فيديو. ميرسي، ا بيانتو.